place to go. عسيرة الانفجارات والاغتيالات الكبرى والقضايا الغامضة دايما بينحكى عن أسماء بتفكرها مقتبسة من مسلسلات لمروان نجار. يعني مذكرين عندكم أنطون أنطون يلي بعدنا ناطرينه من سنين وسنين ومع حدا بعد عم بيلاقيه فص ملح وداب. ليش البطل المخابراتي السوري حسام حسام، أو اللواء المغدور جامع جامع. عندك أمير كتائب عبد الله عزام، ماجد الماجد. هلا بين هالاسامي يعني انطون انطون، حسام حسام، وجامع جامع، هول اكيد مين بده يكلفه يهتم بهيك قضايا كبيرة؟ القاضي صقر صقر.